عليكم ايتما ديستما، مرحبا بكم غصاد الحلقة الجديد البودكاست ما بعد الشهره. غصاد نيويون ديال الفنان ورنسين صراحة مسألة نقد ميز الفنان، نحد المشهور، نحد الممثل، المهم راه بزاف المجالات. كونينا تختار نحلي كومونتير غصلي التيغان تلق زديرت. مرحبا بك. كيف البودكاست سي كريم، وشكرا بزاف في الاستضافة عندك. شرف ليا تشكر سمس البودكاست هذه ان شاء الله. هكا يحفظ ربي. اول سؤال، قد ما حاجة يميد باش هاد السن كان تلق زديرت. السلام عليكم، ولادي محمد المعروف تاع القزديرت. ارتمتال سكر الافلام، ارتا سكر نفس الوقت ال contenu غ انستغرام د ال social media، اسكر بد les فيديوهات تشارك نهاري تشارك les tournages اللي صيفطوه. المهم واش كيغاص دار السي كريم يستضيف في درس البرنامج هاد، وان شاء الله الله يسر الامور. بغا صدر تسلام توكت الاسئلة اللي تقترح في كريم اصدر فلاس نجاوب ان شاء الله. مرحبا سي محمد. اول سؤال، ماني تكات القزديرت؟ الصراحة الكلمة نتاع القزديرت كاتين تلا دريت الفيتن كيغيكي قبل تسكر الفيتينو تلاقيت القزديرو فلا صافي. ايوا اليوم تاكلينو نتخاصم تسنو كان يوم عاود قبل تخاصم تاتي يانا دي جبود الموضوع نوايا صافي. يميلي جبد الموضوع عن بلي لا دري فيت لاقيت القزديرو فلا صافي ريتيني نتنا زنقت القزديرت. ايوا تشكر بعدين مدوكلا. تشكر انت مدوكلا ديديكاسنك. انت اسم الشهرة، واخا البعض نميد نور تعجب راك زعما على حساب الاسم الفني كد المستوى سميان زعما ورديك تشكا. تغزانت مشك ديالي تيتينين، ولكن كان اللي ساكن ورتو فين ما تسكرش تيتبادل تادي كلشي السنك على ساق الزيت، ارشتت الزنيق ترشتت كلشي كتيني تاع الزيت. اما مش كاين انا حل عمر دار محمد. غير كانت دري غير 15 عام. 15 عام تبارك الله. كي تقيت زعما من المشهورين اللي حنا واحد نجيات سوسما الصدرعه زري حس بيا غاسي لو حتى نيات الباج تكينا ولا نحط توندونس تقيت من الاربعة الاوائل وقيله المغربية. من الثاني الاوائل. من الثاني من الثاني تبارك الله. ما مالك زعما دازت تسكرت كي؟ الصراحة غتكون له قال الفضل المتتبعين المشاهدين الناس اللي دار عزي غاري تشجعن صافي. الفيديوهات الحمد لله راه قلاين بدنا نزرا مثل الجديد الفلي تعرف مثل الجديد تسن ودمينور تسن الموهبة اللي داري لان صافي الحمد لله الفضل المتابعين وفضل الله. مزيان تبارك الله. بعض ميد ناس اقسانا تينين محمد الخزيت ماني حيز انت. انا ساكن في اكادير. اكادير بالضبط. ولكن راني زران في توخص بزاف البلايص ولا تيسان من بلاصة بالضبط غالي، ولكن كي اكادير اش الحي اساسي 100%. مزيان سي محمد. اما محمد مداسيوم زنافوس غاصلي زوارن باش يكشم ال domaine د المشاهير. الصراحة ال domaine ال social media بوحدو حتى نكيس غلين صراحة كاينو غلو الحشامه وروفي الدعم زغرتني لنا بعد les influenceurs وكادير ولا تيرينا كدعم شكون ارتكسود تنتوفت فهمت ولا تيرينا كدعم صافي. إميك سيميك الحمد لله غادي اركان يزيكز الخيران. مش كتكيت ال domaine كي غير تقريبا ال domaine هاد الانستغرام ال social media عام تقريبا عام. مش كداك les followers غير غير كاد تقريبا قرب نيتي 200 K 100 160 K تبارك الله ما شاء الله. و les فيديوهات 3 المليون 2 المليون مليون مزيان. المهم الخير انا ريزيكي الحمد لله. عزيز دارميد بزاف راه les commentaires شكون لا درت عزيز دارميد نا تيميدنا كيديوين صغير الصراحة معقول ميدنا ينا نحلي commentaire واحد الخزيت باش فلاس نتعرف اشكون نزرا غير الجانبان لا حيسبين تاع سميتو رانا نزرن الجانب كي بالضبط. كنا في ربي تحياتي لكم. الحمد لله راه غاس نتا كثير المحتوى يفوركين ديال الصورة يفوركين هادي غانا نرى هذا غدا زرانا نفوركي ان شاء الله هذا غدا زران جديدنا. ما حتى قرات غير هذا محمد؟ هكذا راه قرا خدامنا غير المدرسة الدراري. مزيان تبارك الله سي محمد. اما محمد يزد الوسط العائلي اللي حتنكرت تنكرت الوالدين كيتماك يستماك اشكون لا ما يتينين كي محمد يقامون عزيل على la famille مثلا؟ لا. صراحة لا ندير الوالدين هنا يتنيج ربي كون يحفظ ربي كون تيريخ اسكاورت نسبان السوشيال ميديا، يعني بعيد كي الوالدين la famille كله بعيد عن السوشيال ميديا، لا يتما لا إنا لا يبا ولا تنسبه انا ارتحوا كنت اتنوكرس بينا. اما ديما تني اريد تعامل يختي خصماني الوالدة تحفظ ربي ديما رديتي تاعو. المهم فنيا الدعم صراحة لا ندير الوالدين يتنيج ربي ديما لا نديتي الحمد لله. ذاك تنيج ربي. امين. يطلق قضية نكني كيشلحين السن ماني كان كاع ماني كسجن زعما الدري جوج كي دارت 15 عام اري تسافر اري فتوس les tournages اري سكرغيت زعما نكني كليسانتيني كاع محافظين زعما من الفكرة نتسلك نتكي لا هي كان ثقة تجن زعما تفوق ضيض كليس نكني يمكن كاع محافظين ونقدر انت الدري مثلا دارت 14 عام ولا 15 عام ما يفتني يروح حماني ولا ني نسحماني ماني كتسكرت كي الخيران اللي حاك وجان زعما المجالان باش تفاهم. صح. غير كي قبل تسكر السوشيال ميديا قبل كتكشم الخيرات كيختين كي غير الدري اللي تكصوت بزاف وديما فلاي تحقر بنادم. زوخنيت معقد صافي اللي خكشم غاد السوشيال ميديا ميكسي كرد زعما. الوالدين اللي تنجر بي كان كيتي الثقة التامة اصلا كل ما سفتي غني غتفتي خسكر البلاصة راس نصيفط localisation راس نتيني ها ما غليغ ها ما غليغ غير الاول تندي تمونان mais كان اللي خصني صيفطو نقينين هكا صافي كان كيتي الثقة اشكو زوختني تحاول غتفخ اتساع يمتن خشنين الدراري يمتوكل خشنين. واخا ولا نسوني متوكل مثلا من الزمانات ولكن الحمد لله الا نسوني الدراري نقينين. لا نسولي منو ياك منو الطوموبيل هادي شقا يا الطوموبيل هادي شقا. اما الوالدان تقريبا كيعاون المجال الفني الوالدانك ولا كراني ناظم؟ هو صراحة المجال الفني عاوني كيسين السيد المخرج محمد أنشار تحياتك كيف ربي. انت اول واحد يسبين لك الخير التمثيل فيات الفرصة سبين غير موهبانو الصراحة اريد دعم ديما كل ما غير كرا الفيلم تكرا ارياك الفرصة إلا تبين غالي داري ينطور تنتيناي النهار الاول غادي تمكر يعني رديك بيت كي ان شاء الله كنت كرا ماني فوركين. واخا راه ساقسي عن كاين السؤال كاع شوية خارج على النطاق. السيدة لا كيغران كمخرج يزدي غرايك كموهبه ولا يغرايك هي الانسان يبين في السوشيال ميديا راه دازت زايد تيات طعمها العمل مثلا فهمتك. عكود انا يغلا بدي التمثيل ورتبه راه طلونصا اسكا ين السيد يسعرف يد ديس يسيس كان غادي نتمثيل شكون كاس كتمثيل 2019 صافي يزرا. المهم ليك غير مسعود مينو ملكه تشخص غداور يقدر حي فلاس صافي زعما كدا زعما وريدي غير كاستغلال لا بل هو بغى يعاونني يري يعاونيت. إزكي ذاك موهبة التمثيل ولا سكا يقترح السيد في التمثيل؟ وهو عاود كي السيدان اديتي سكالا مسرح اللي فلاتي اللي اقترح فلاتي اسمه محمد ونجار ارسكالا مسرح يردي سكالا تنتا مسرح يسم بلي انا تلاقي موهبة كي يعزز لي مجال التمثيل دا مثلا المسرح السينما صافي اقترح فلاسي غير محمد صافي تبعا غيلات. مالي كنصيفط كاع الساحة الفنية نايله؟ صراحة الساحة الفنية تفوركي واخا الا كيسيمي كي كن زوختني كراي راي فكرة الا التنافس بيناتهم ولكن الحمد لله انت سامت نخشنين اسكري كدي كذا كنسكر بلاصتنا ان شاء الله. بزاف ميد نارتينين محمد تاع القصدير تستغلان الوسط الفني على حساب الشهرة اللي دارتي لان كون مثلا ودارتي لا 160 كا ولا 140 كا ولا سميتو وري اللي ما راه صغر ولا وري اللي ما راه كيساوي بحال الا بنادم غيلاد حاليا ريسك المسرح راه يتقن الدور وكارن كي ولكن كي غرانك. الصراحة اختادو ورصلا اشكون كي كان اللي ساكنني لا من بعد المخرجين راه زرا الافلام من دغيان تعجب تشخيصين صافي تقران اريا قران الا سنكر الفيلم تكرا اريا قران نتكرا الاشهار. تلفازة نت كاس افريقيا نت كراس كان ريا قران صافي يسراس الامور. اما يحاكا قران ميدنا راك هذيك كان كرا ال contrat. الا على حسب القناة، الا ميس كان اليوتيوب، الا ميس كان التلفازه كود ديال مالك كاع programmes. إز الخيران اللي كيسي ميك الفلوس؟ وردا غيسي لا بزاف يعني ميكيك الخيران، ولكن صراحة نكوركش مخص هذاك على حسب الفلوس نكي راه ما داك النيغ الهواية تعزى الهواية التمثيل دابا الخيرات السوشيال ميديا. إني كرا الممثل تزري des tournages ورجورات توت يجوراني دي سكرت ولا tournage اني دي سكرت. الصراحة ممثل ولا ممثلة بحال بحال. اوريغا غاريان كرادز. اوهوك فيا ندري هكي. يان ولا يات؟ مرة داك النيغ الزاهي الزاهري. تحية ليها. تحية الزاهي الزاهري. ريت تعجب الوقت ما تيلي غادي يسغل البلاطو، اريت تشجع ارتكايت l'ambiance ال plateau. اصلا كي كيطيق تفاج زمزينو اذا زغت نيت تقريبا القدوانو. اما العكس كرا الممثل ولا الممثلة تسكر ديك الخيوح تحقرك ولا يحقرك ولا كيحمل لي حغين تليت ولا. الصراحة ولي قال الممثل ينطوري وقع يديسي ينخونا المشكل إيغارين المغني نشلحيت واخا وري استهلا كذا سنا المغني شكون لا المغني تبارك الله نشلحيت اللي باري فوركين ديفان القيمة اللي الميدان هاد الامازيغ وري غتسميه بلاش زغتني وري غاداس فغيت القيمة. الا حي قديم ولا ويد الجديد؟ ويد الجديد. ماذا كيسكر ماذا تنزلين؟ صراحة يظلمني انا بحال زغتني نلعب نسكري اللعب غير كادي خفيف في الغاسيان التليفون الناس حبوا تدارك شكون اللعب كيدير كانت فرخين هكا ناس فلت دارك الدور الترتيب باش ترى السيدة شكون لعب هلي صافي تنكر البلباله البلاصة بلا نغماني ني غاساتي كي تدار حبي غراتي باش توي السيدة نطيق صوت يصلي الصداع عن غاني كصوت اني يوروسي غوالو سمونا كله الناس قالنا قال كي بلاتي في غاست انت صافي قال اللي غير قال صافي تصدم كي ورزات تصبر صراحة شكون الحقرات خشن صافي إغا ما قيتي الحالة لا صافي فوني تزل بلاصتن عاود إغا ما قيتي الحالتين صح شكون يخكي المكرين قدام بزاف من الممثلين دغيا راه كيك غا ملحم اي واحد الحقرات خشن خشن الحقره وجوت زعما غير كان لا كيسك وجا كيطلب المسامحة زعما والصراحة هو جا كيطلب المسامحة اصلا وري غادي يسمى ما غادي سيان طور نخلخت كاد لي 60 سنة نخلخت صافي وراس فيه القيمة تلاش ساعة ربي دي ساعة ربي في كوتي انا صافي نكي قال لي سال وريت تحقاد في بنادم تسكر ديك راه بينك وبين الله المهم الصنغ منك الحقيقي فهمت شكون انك زختني ام اللي كان اختي تعاشرت صافر ديس ني تخدم ديس باش تسنتد من الحقيقي. الا درنا هنا السؤال يظن ما العلاقات طفت دسانة دالو شمت؟ الصراحة يا السيدة الله يعمرها دار تاع السادري اسمونا غير نطوريان لي شهر صافي زعما كدا صح كي ختي نوسا كيسات نضري خشن زعما اختلفلاتي تكبر تشهري كذا زعما رفلاتي تبين صافي ما كاديش قالت الانسان الله يعمرها دار ولا كيكسو الله يعمرها دار تين صح قالت الدري واش ترى الخير كلشي ورا تحقد انت في بنادم الله يعمرها دار الكلمة الوحيدة اللي تسالى الله يعمرها دار صافي. هذا محمد لكم هاد الفقرة اسماس اتصال قريب راك شرح الفقرة هاد مثلا الفقرة هاد تختارتيان حلو entourage نك ولا لحياتك ولا مدا كلك راك ضارب التليفون غيلا راه تسولت راه داس ضربت 1500 درهم راه سنيت بيد حفلة صغيرة غنزر الجواب نس مراكينا. تفضل. لكن الصراحة انا ندير زين متن ولكن راه كيسنا سي خسين سينا دري غا داس نصوني ماشي مشكل خذ التليفون وعيط لهم. سكرت مو كبير الصوت باش نتسلى. إيه صح. سكرت. Bienvenue sur la boîte vocale. سكر ويسين. تافوكات. الو. الو. معاك؟ مكتب قصديرت. فين اخويا؟ ça va بخير؟ كلشي مزيان، امورك هانيه؟ انا بخير الحمد لله. انت شوف صبر ندوي شوية معاك بحال بغيت دوش. واخ بغيتك في واحد ال plan. ايه قول لي. قول لي كاين في اكادير؟ ايه فاكر؟ وقع لي واحد ال plan زعما صونيت لك انت كنت تقضي ليا. قول لي كاين عندك شي 1500 درهم في ال compte؟ ماشي مشكل نقدر نقرا. ضحك معاك، شكرا بزاف. راك دايس واحد البرنامج. راك دايس واحد البرنامج غا جربتك. ماشي مشكل. شكرا الله يحفظك. الله يعاونك مرحبا. هو هذاك. هذا راه برجوازي. صافي قضى لك الغرض هو هذاك. dédicace ليك، احلى dédicace واحلى dédicace لصاحبي العزيز، الله يكبر بك. تزريت حلف قرايه بصح ولا مداكلك. صراحة لا نسول يمدوكال واخا تنين لبعض ميدي مدوكال ورلان تعجبي الفقرايه غير اللي هي ستريت تغريتو مداكل كاري دواشي ناكر داك قضوا الغرض. تحية ليه في هذا المنبر. غيلاد رافتو اسئلة المتابعين. تلقيت مستعدة تجاوب المتابعينك؟ مستعد. مرحبا. اول سؤال فاتيتا ناك سيدي، قول ليه اشنا هو الحلم ديالك بلا تمثيل؟ الصراحة الحلمينو راه غادوفر غير الداري اي تقمي يا الفضاء زغتني تتنور خص والو. راه تخدم خفوقاينو. صراحة مرا داك النيغ ري غادورت نخصي والو ان شاء الله. صافط والدين الناس الحج طهلا غيتما طهلا غوكاينو صافي ان شاء الله. عبد العالي اوصر، قول ليه شكون في نظرك احسن سيناريست، حماد نتاما ولا محمد ونجار؟ الصراحة في هذاك النيغ السينس عزان داري حماد نتاما ركيس تفرج ختا نتا الزمزينو. يتعجب الافلام زي تعجب الخير اللي يسكر ونجار نفس الوقت انت يتعجب الافلام انت شكون. يا السيد الله يعمرها دار يرى الخير كلشي. حماد نتا موجود يستخدمه ان شاء الله راه يستخدمه. ونجار خدم غديس الله يعمرها دار يتعاون كلشي. سينسن عزان داري. لا ورفع تختار خصينا تختار غير يعني ياك اختار يانا يان. مرا داك الني غتختار محمد اونجار اشكو سامحي حماد نتاما وجدي يستخدموه ان شاء الله غادي تعرفها خصنا ان شاء الله ولما لا. السؤال ويسكراد الى دار عصام 6، قول ليه سير ولدي ديها في قرايتك وفوت عليك التفاهة غتولي بحال التافهين اللي المصير ديالهم راك عارف. مرا داك الني زود نوع الصحة وراس نتجاوب اشكو زود نتني اي تحفاز تسكر ما حسن. الحمد لله المحتوى ينقي تيغري نور تقرا. شكرا. سؤال ويس 4 لطيفة 40 43 7، قول لي علاش كتكذب؟ الصراحة خطا درت توكس دوش كذوب والو. رشيد 90 نسولو السي محمد شكون هو افضل ممثل امازيغي اللي قدوة ديالو؟ الصراحة لا بزاف الممثلين عزان داري. تحياتي لكم كاملين كلنا عزان داري سيان اسكا نكي الله مزيغ كتندير القدوانيه الممثلة استحم ربي. فاطمة جوطان عزه داري التشخيص عزه داري الادوار اللي سكان. مرا داك النيغ عزه داري بزاف كي خطينا ارتيني غير ربي. يدي سما كانوا السنة دي سما طلق كرا الفيلم كرا المقطع مزين لكن ما كتبش استحم ربي. الله يرحمها مسكينه الله يوسع عليها. السؤال الاخير السؤال اللي قران. إلا دار كيك نوكادور. انك سيدي سول اخويا كريم، قول ليه كيفاش قدر يضحك عليا وياكلني في رزقي وانا عاد بديت وتسلفت وتكلفت باش نصوب ليه commande ديال cake design وبزاف د الحاجات اخرين، وما خلصني فيهم، ما دار ليا فيديو كيما وعدني، وما بقاش كيجاوبني تقريبا شهر دابا، وديما كنصوني ليه وما كيجاوبنيش. النقطة مزيانة اللي غي في سنست بعدا تسنست. سنة خطة ديال السيدة يلا تبدا المشروع إيميل تصاف ديال لي تسكر لي شهر ولا جاوب اللي تحتاج كي صافد غاس إيميل كي كليست يلاه يبدا ورد تخلص هكا غادي نتعاون. السيدة دي غادي تتعاون في سبيل الله. ني غا سكر الفيديو لو كان دار الفيديو صغيرة اختار نتمنى من غاونت مونطي كلشي، ولكن ورتا دريت لا الوقت تيلوحق فهمت اشكون راه قراغ شكون كيكون غاد ورسفيغ بزاف الوقت، اشكون المدرسة هي الاولى المدرسة الخدمت هنا الطورناج وقت ما في الطور تخدمت 8 زيك صباح 12 نضيض سكرنا كسيرونسي التليفون عاود انا تسالات مع ديك 12 نضيض ترميت سخسخت ارتيت علي تزلت شوية سنفوق ورت لا الوقت اتين تلوحت. صوب غاس الفيديو غير كاور تخلص ولا الناس تلوح غير كان لا مثال ربي الارزاق بايدي لايك اللي بدا تينيغ صافي ريت تصيفط ريت تصيفط ريت تصيفط تكاتين ثلاثية النمرة الاولى اتي تستي سكر غدا لاكارتي دين تصاودي دغ الانستغرام ياك ملي غلاد مسكر الميساجات الدراري والله بغيت تزميت اقسم بالله الحرام الميساجات ورات التفاعل كله تجاوب كلشي راه تسليني بلي هاتي الفيديوهات تيلوح راه تيلوح وليت قدام الكاميرا الفيديوهات راه تيلوح راه تيلوح يسكر تزرغلو كرا الوقت نس شكون كنت الحاجة الوقت نس بالاخص غير موت كلام غير الحدث اللي غير اسفات نكون يحمر ربي لوح غير الفيديو غير غصاتي انتقدني متن اذا انا كنت حاجة د الوقت نس تحاول تسكان البروغرام تيغري بوحدوت الفيديوهات بوحدوت كنت الحاجة بوحد نس كون هاني الفيديو كثيرة تيلوح تنمتين الصوت كيسكاري غادي نتعاون اذا انت كمي تفهمي اكليس كنتفهمها صافي ديجا منها. انا كنتشكر غير هذا القزيرت نكمل الاسئلة المتابعين غير هذا نفتو سيات الفقرة ديال الجديد استيغان الفقرة الاسئلة المحرجة، وكان الاسئلة المحرجة يصدر الضيف افلاس نيجو يصدر افلاس نوريجو. مرحبا راه تجاوبت تجاوب واخا. انا فتو غير هذا السؤال الاول. مستعد؟ مستعد. القوة نتفرخين اللي دات تمونات ما يكان الهدف كيسنت. صراحة ما ذاك النهار تفرخين اللي دات تمونات بعض المرات تصور فيديوهات كان ستوري حتى كنا دي تيلين الدراري ارتين نهضر تيلين الدراري نهضر كان صديقه تخدم ديال كان tournage نرانفو عادي تتحسب غزو دولت ما يتحسب نخدم قرز ديويس نتزاد ماس ماشي شي حاجة. السؤال ويسين ما العلاقة اكيسمون الطلياني؟ الصراحة ما ذاك النهار عاوداني يلاه بدي خصوص ميديا ما كرغديس ربح كرا المسابقة يسكر بداية المسابقة ربح كيس صافي يويد الكادويان يسكر الفيديوان يلوح يندرس يطلونصا زعما يسكر كان الفيديوهات سكر كولابيكا بيناتنا متنا اريد تعتبر نزيد اريد تستغل باش بلاتي يسكر المحتوى نتكا صافي وري فول حساب الخيران صراحة انت اللي الله يعمر هضر وري فول حساب الخيران نغاسني اتصال ربي في كوتيان. اول حاجة وري كتقدمك السؤال اللي قران هر كنزرار تمونات ديال السيدة بزاف بلا ني حسميا من العلاقة اكدي سيسمون د بزاف في الميدنا السيدة ياد راك تينين اتونسيون كيس من العلاقة اكدي سيسمون. واو ما غادي تيمو ديال الاسئلة مرة ذاك النيوم السيدة ياد ورا كنت تسمي غير سمنس هي الحاجة داوني بعدا ولي تفرج يخدم قورم حدا تيقويا يغداونا نتروا حدا تروا نون حيت العقلية نسنا لا تخشن نيت نسن تخشن. ما يمكنش اشكو هذاك عاود هذا نعاود غير كيما يجران زيد العائلة نزيد نقول الله كران الصلاة راه نتعاودها. ما كرغدي سينطور غسني قطيكا ونغدي سالي تحي ارغي وريدي تاشكا ورزدي تاشكا العائلة وريدي تاشكا. ورسمي قال الهدف نس اللي غاري تاواري تسا غاري تدوار ورتقا صديقان ورتقا والو تعرف غيس غا نهار صافي زعاك دانا لي تصوني زعاك دانا نتفوها. يوقع المشكل اللي مؤخرا صافي تخاصم غديت ولا سندي السوا صافي نخشني نار تحول غسنا كاختي اري بدات تنبه الوالدين نو اري تنبه متنيتيني نفاس تيساع ما خلى غير تبان الا غير نكرا صافي فوق مثلا فوق العلاقة يعني. ما داوني هادو تكام لامان هادو رسون الا لامان قليل ما غرا تسكر الثقة. كنت يعني راه غير مصلحة كنت يعني راه الحاج نس اشكو يغدنوش كنزرس اللوجيك ما يمكنش زغرا التحقيق كريم التحقيق ديما ورتيتا متوكلين لا والو راك الصغر كتصدور بدون هدف دارو يا اما راه كيريكرا يا اما راه كيستغل فكرة اللهم تزيد غير ندخل فهمتي حيت من الاوائل لكن الجماعة كاين كي الاول زراديتي الحوين ستوري نمت تقسيت انا كنا سمتك متكا دي ديماري تيسع اللي هاك يوقع المشكل هذا تعاودت السر كاين السيد كان مشهور بزاف على الصعيد الوطني. تقدر تدعتني السيد اني متعاود الخلال اول واحد تعاود تاس المشكل اللي وقع صراحة وراك تسميغ كان سين تا تمتاكل تنس. اشكون زريخت السنة دار دي ستون بزاف اشكون كيما يتسكر زختني تغيلاد تقال الانسان اللي ماشي واش ما كنتشرحها الوقت ما تزرى مثل الجديد. زختني داك سوس راك تسوس تلصق دا غوين اثنين كذا غادي تزيد غير المدة تسوس ندا نصحى نصحى ما يجران وريو من ورصي ريو من تفهم زختني متن اشكون هذاك النيغ كلشي ارتطمع الفلوس ارزرا الفلوس اكون دوال نسن هادو لي حتى واحد ما يقول لي ولا يني كريان هاتي الفلوس ورغان تسكت اي حاجة على قبل الفلوس ارزرا الفلوس غادي تفون توال نسن ارتيني واد لاباس دارس واد يسكر واد يفعل هاتي تفهمت غلط. كليسة تينين ما عندناش وما خصناش الحمد لله ارتشكرت ربي في نعمت ليا كيفكا صافي. كاد اللي ساكن خصنا دي كاني متوكلينو سنخت كان 3 سنين هادني 4 سنين عاود غاس يومن صافي الناس تلوني صال ربي مونا ديس حيت خطنا كاخنا لا لي صنوع. ولكن داري الاخبار ماشي داري الاخبار اي واحد الاخبار كان 100% ما تسول ديال السيدي كان من اكبر المؤثرين في المغرب ولا على الصعيد العربي. تسول سرت انت انا كينصحن اي حتى كفيت دي الساعي السيدين تزرت ذا حنيت ولا الجمهور كتنيت الجمهور كما يقال السيدان. الصراحة وري غتسميغ مال داك النيغ. على حسب انت قدروا غير تسميغ اللهم بلاش. المهم راك تشكر غباره انصحي زرا ستوريان اللي سرس انستغرام ناس زعما رارت البلدين توكا هكا اني المهم نصحي اني برافو عليك اني ما داك يوقع نشرح راس الموقف اللي وقع اني في غانتساع دير فلاك تفوق هكا. المهم من داك النية يعاوني نفسيا زعما حتى من داك ينصحية النصيحة اللي وريتي في كراين يضين شكون الا ولا مرا كينصح كلشي راه غادي يتشفى كلشي راه غادي يساك وصافي. نكمل الفقرة ياد غير درا داك الكاميرا ياد كي غير يقدر تقد قدوة للشباب اللي انت قدامك ما صرات نصحت حزود المسائلنا وجهزني هاد الرسالة يميدني غير تفرجنين تسنت القصة واخا تور تكفيت كيسنحت وتكفيت القصة الكاملة وتضغط ستيتنيت ولكن ساول سميدني تبعنين باش هاد السنة تسكن. اول حاجة ما داوني سلاتي اول الوالدين هي الاولى. الوالدين كان كلشي انه نانا تسكرم. ثاني حاجة تيغارين انت تدي زوان كله الخيرات كله راه يزري يتلمو كله فتو les applications كله غادي يفتو. هادي كنا راهي غاما الشرف نونا راهي غاما الكنية نونا راهي غاما. اللهم سلاتي اول الوالدين نون تقابل تظليت نون باش تفلاوني صال ربي اشكو برداوني دروس الشباب غير اللي تصلان خصها الا كلشي يتصلى هاتي تصليت تفوركي حتى نفسيا وقت ما تصلي تحسو الشعور اللي في شكل مردونا تفلاوني صال ربي دي سال ربي في كوتيان اللي راه الخير يقمس مسلم تهلاط غير والدين نون تصليت نون تغري نون او كل يحفظ ربي. تحياتي لكم. الا السؤال يظنين تسكر ديال الخطا احيانا ريل وسانلي ما كيسنيت عاود ما كيسنيت. الصراحة المشكل اللي وقع غير الفيديو ني الله بلا كمل اللي غير tournage مراكش بلاني غير سمس المهم الشركة الطيران راه غادني الله عز وجل تفلتي سهل فغوكار وكار وكار نوش كان ني الله صلى الله عليه وسلم عاد نشترى جميع ربي يتسامح ورقصد اشكو عاود كيختم طموطي مع 5 زيك صباح سهر ني غورس كرغولو راه مونطي الفيديوهات اللقطين بالضبط ور تعاودها شارجي غير الفيديو غادي يختسم les influenceurs غير الانستغرام ارتي لحت الفيديو غادي سكرت الوقت اللي غراني نضر سكر غير الوقت زاليس كيس جوج نضيض انا جوج نضيض جوج نازل زيك صباحا راني نضر كيلو صافي حققت المكانة لوحختين الخطا لوحختين قنغ صافي ونكر عاودنا نكر 3 نهار 4 نزيك صباح هاد نكر افغنا الفيديو تبارطاجا وسين تنتن صافي سكر الغلط انا تيعتذر سكر story اعتذر كيس راه كنا عارفين اعتذر تقني سامحاتي بزاف في الكلمة ورقصد غ كليتو ورقصد وتسكر بالعاني اصلا ولا الا تكر الهدف خطوك تسكر بالعاني ولا تستافد والو نتنيتيني ال buzz ال buzz ال buzz ورحتاج اصلا ال buzz تسكر شكون الحمد لله الفيديوهات ولا الافلام اللي غتشاركوش اللهم بارك هادي تبارطاجين وحدتنا كنا كل يحفظ ربي. دير القضية ديال بزاف الميد نرتيني نتا القصدير يسكر الفلوس السوشيال ميديا الصراحة ماشي يسكر الفلوس ما داونيغ الا من بعد les influenceurs اللي تيعرفن عندنا غنيت غير اكادير ارتيني تبينيت الحالة زغلت نيت 3 سنين تقميت تيهجر هكا عافاك نعاوناتي غيكا وين موتيني غسكن الفلوس ني كيتاكد 100% تحضر غير كلشي. اسكرني شهرات 3 المليون 2 المليون collab انستغرام ولا collab تيك توك سلم الا ندري الميساجات الدلائل ارد طلب من 3 2 المليون ارطمز الفلوس سكرني شهران سالاند سكرني الفيديو دين تعاون ديتي هما الداري هما الساعة هما تشتا وين تيني نسكن الفلوس مالك كي غلا اللي تيني نسكن الفلوس وسكر تاكل الفلوس اشكو يغاوك سكر الفلوس ما اصلا غير كنت تفهم بعد ستوريات اللي تلواح نتكرا اللي الساغ كرسكا بعد ما كيما كل لي شهر هكا المهم كنتي الفلوسين كرا الفيلم تخلص ميكيك تحاول تنسخسر فوق ميك فهاد اي داري كيتقمي ويستما صافي اما تسكت الفلوس هاتي الارزاق بيد الله. اما اكبر مبلغ طمزت collaboration مش كتير اكبر مبلغ الصراحة اكبر مبلغ 7000 درهم حد الان اكبر مبلغ 7000 درهم على collaboration. اما حكرا الفيلم مرة كان صراحة الفيلم بلا جوبه تحاول تفيد غان اشكو مرة وني اشكو ميدنا ما فري هاد الصورح في القضية اشكو ميدنا رزران الفيلم راك تينين حقا يزل الممثلين المساكن تخلص نكرا ال montant يكوت نتي لانكيس بعض الممثلين المساكن ترتمز الادوار سوا 1000 درهم يليح الفيلم كامل باش كتسنى تي لا الممثلين ارتعناين ولا الفنانة ولا يا العدد ميدني تزرم كني غير هاد التلفازه رديتي فوق غير داري تشكاره كيتيني راه ما عندي شي حيشيب اتي ماشي سوري سكير حيت بعض الميدنا راك تيني ميدنا ناتور سكرن فلوس عكودن اتي المساكنه تورا تخلص والو واخا تزرات ممثل اتي لاقي سي حيت طامز الدور 500 درهم الله يحسن العوان هادو تزران بنادم حيت تبين حل الفيلم تني تيزد نتا سي طامز كرا المونطون زعما ولا غنوري اللي حضر هكني بعدا الشلوح. راه في النقطة نيت على حسب فلوس الويد اللي تخلص باش تشرح هاد الحاجة على حسب كي غالي التجربة نو حد الان تجربه نو الخلاص الافلام ملك هذاك الا ما يسكن اليوتيوب هادو البراكيس لا الفلوس كرا يتعاون كرا طمزني مكيك التلفازه لا نقيس الفلوس وليت نتنق التلفازه ارطمزني المبلغ بعدا. قدتني بعدا يفوركي المبلغ اتني كفيات عام غي كان. اما اليوتيوب هو اليوتيوب هاتي يكديكا. المهم شوف بزاف المخرجين الممثلين ارتيرين ادفني ممثلين اللي بيجي فوركين، ولكن ورطافن الجهد الخيران واي كانت كاع. غيلاد ريحك هي حتملت تليفونك انظر كرا المشهور مقورن ليست سوالك مثلا. ايه مرحبا. ملاحتي تملت تحت قدام الكاميرا. واخا. اما اللعاب اما ممثل، المهم يا المشهورين ولا واخا انا غودي، ولكن ادون بعدين قام تاكل لي عزه داري. مهدي عمري. ايه مهدي عمري وليس كان في ايويسو قادرني تاريسكار غاد نتاكورت صراحة انسان الله يعمر هضر ايس كبر سن ديال تنس عزيز. هذاك من اخر ابيل نساو الكيديس عاكود انا اش كتسوق دير نيت بلاتي صراحة جوج سنين زيو سوق ديريكا تايغا ايوي سوق دير اش الحيني تايغا اسكان توري مع ازداغ الخارج ولا باريس ولا اخر مرة سول غاديس يلاه ديوش كتسوق دير المكان كيديس يصوني ابيل صوني غاس صافي المكار انسان الله يعمر هضر متواضع. صافي الا واد الا نسي ديالين جدميت ودي كام تاكلينا وما كان غادي الله يعمر هضر باتي هادي علال علال عمر الدري اللي مزيان الا ثلاث كرا 1,900,000 تيك توك كان 2 مليون تنطلع يعمر هضر هادي غير غادا نقول اخر ميساج ولكن تلاقيت النمرة نسور لا صافي بلاش ماشي مشكل. اني ما الفرقة تشجعت كي انا تاع القصديرت. الصراحة الفرقة اللي تشجع الحسنيه التشيره. لا اختار ريال غتيكون ليها نتشجع الحسنيه التشيره. ولكن هي الضرورة تليح القلب الحسنيه. ماني كنسكت قال الحسنيه العمل. الصراحة هذاك من الزماوكه داريت عسه يغلاه مزيغ يمطوري فتيخ التيران يميل زوني ارك تقيد نتاكتين نضرن التيران سيرو كوينا از التيران هكا ينطر سقيدني وكيغن التيران ادرار رانا يمز البوليس غان صافي واش كان اللعابه ناس سمحاتاس هكا صافي فتن البوليس سك مليار تيك تلقني ويس نسكن والو لا يبقى والو اشكو عاود انا وسط زختني لعبن هاكو يغل كش غندير لك تاكون الماتش لك مغيلات تيكيرا البرنامج ريحك كي اي تختارت حرب قدام الكاميرا هي الضيف اللي تريت يقول بلاصتك. الصراحة الضيف اللي راه غيقول بلاصتينو دري حتى انت يجاوب في نفس الاسئلة اللي في جاوب كي تالو شمس اديتاش صغير. يلا شكرا بزاف تاع القصدير تا كيحضر بلي لكم التحية ليك بزاف راك تمناه مزيد من العطاء سير حل خيرنا اللي تسالات تسند مادة تمونات هذا راك تبدا تينيح الله يسهل عليك القمه ان شاء الله امين يا ربي راك يحفظ ربي. شكرا بزاف تا كنا كنتشكر في البرنامج اللي غيتستقبل على اسئلة فركين مزيانين اللي صحح مشك الحوايج نساو مشك المواضيع كل يحفظ ربي. تحياتي الاخوان لكم تيقرا البرنامج اركون نشكر بزاف التفاعل نون اكون يحفظ ربي. الحلقة ديوش كان ان شاء الله السنس ديما مع 7 انت دوكا تطار الحلقة على اليوتيوب. دا درتم les commentaires وانا يرا نكرا الفنان ولا اي مشهور ولا اي واحد يرا اتيدناويس البرنامج هذا اي سفلت اي سؤال يقدر حتى انت دا سنكف. مرحبا بكم. وشكرا لكم بزاف وتحياتي لكم.